مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله انتم بخير. اصدقائي بالكم كل عام وانتم بالف خير، كل سنة وانتم سالمين، وان شاء الله السنة الجاية على جبل عرفات ان شاء الله جميع المسلمين يا رب. واصدقائي كمان هون الشباب بعيدوا عليكم، بالكم كل عام وانتم بالف خير، بس للاسف بيحكوا الماني، عربيتهم شوي ضعيفة. يلا قولوا كل عام وانتم بخير مع بعض جميع اصدقائي. لا والله مع بعض، واحد اثنين ثلاثة، يلا كل عام وانتم بخير. ده قول انا بكون ابن اخوي. كل عام وانتم بخير. ايوه قول يلا سليمان علي مع بعض، كل عام وانتم بخير. يلا كل عام وانتم بخير. اصدقائي هون شباب، اولادي وابن اخوي بالمناسبة، بيحكوا الماني كثير بس عربيتهم ضعيفة، وان شاء الله هلا عم بروح على درس عربي، ان شاء الله بيتعلموا عربي على السوا. واصدقائي بقول لكم كل سنة وانتم سالمين. اليوم نحن اصدقائي باول يوم العيد اضحى المبارك، حبينا نطلع على البلد هون بالمدينة عندنا بالمانيا، نشوف كيف اجواء العيد وكيف ناس عايشين هون. في عندنا هون شارع عرب، شارع عرب مناسبة قدام السوبر ماركت عرب، عاملين حفلة مناسبة عيد الأضحى المبارك. هلا نشوف مع بعض نحن بنروح على العيد كيف عايشين الناس هون وكيف اللاجئين عايشين هون بألمانيا. خليكم معنا فيديو للآخر. بالمناسبة نحن رايحين على صلاة العيد، اجوا تنتين من بنات الألمان أسلموا، سبحان الله تعالى، يعني سبحان الله، اثنين بنات هن الألمان أسلموا. خليكم معنا شوفوا المقطع وشوفوا كيف هلا بدنا نروح على الحفلة وكيف عايشين الناس هون عندنا بألمانيا. يلا. الصلاة مالها عمود الإسلام. الدين هو الصلاة. كتاب كده اسمه الدين هو الصلاة، بتقرأوه، ساعد الدكتور فريد الأنصار. طيب إن شاء الله مش عايزين نطول عليها ولا عليكم. يلا أشهد، لا لوت لوت مش لوت. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يلا التكبير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله. الله. والله هيك بكون وصلنا على نهاية الفيديو. عن جد انبسطنا كثير كثير، كان كل مشاويرنا وكل رحلاتنا اول يوم العيد. قلت لهم التعليقات، انا بنتظر تعليقاتكم، عجبكم ولا ما عجبكم. اصدقائي بمناسبة كمان هون سليمان علي، شايفين شو عاملين كمان علي سليمان، شايفين كان في مناسبة كان عم يعملوا هيك رسومات، عملناها للرسم، الرسم هذا مناسبة هذا علم كردستان. واصدقائي هيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو. انا بحبكم كثير كثير، ومو مشترك اشترك، وانا بحبكم كثير كثير. باي.